السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل مناقيش بعجينة كتير سريعة، عجينة ال5 دقايق. حرفيا بدها 5 دقايق شغل ودغري جاهزة تفوت على الفرن، ما بدها أي تخمير ولا أي نطرة. حضروا الفيديو وقوموا بلشوا حضروا المكونات وحضروا بريق الشاي السخن واستمتعوا بألذ منقوشة جبنة اليوم. لعجينة ال5 دقايق كوبين طحين منخول، 3 ملاعق صغار بيكنج باودر كمان منخلن، نصف ملعقة صغيرة ملح. منحرك المكونات كلها مع بعضها، منضيف عليهم كوب ونصف من اللبن الزبادي، لازم يكون بحرارة الغرفة. حتى بس تقيسوه بالكوب ونص لازم يكون بحرارة الغرفة مش بارد حتى ما يطلع معكم قياس غلط. إذا كان بارد بيكون جامد أكتر وبيختلف قياسه شوي. منضيف اللبن بالتدريج حتى نحس إنه بلشت تلم العجينة على بعضها، ومنعجن لمدة 5 دقايق. وبآخر مرحلة من العجن منضيف شوية زيت زيتون حتى يخليها هيك لينة أكتر معنا وتكون أسهل بالعجن. آخر شي بس هيك منلمها على بعضها شوي. كل العجن بده 5 دقايق وبتصير جاهزة دغري حتى تفوت على الفرن. ما في داعي تريحوها ولا تتركوها. أكيد إذا أنتم منكن قادرين تفوتوها دغري على الفرن فيكن تتركوها بحرارة الغرفة شوي، بس فيكن إذا أنتم مستعجلين دغري تبلشوا تشتغلوا فيها وتفوتوها على الفرن. بتقسموها لعدد المناقيش اللي عبالكن ياه. أنا حأعمل 6 مناقيش حجم وسط، مش كتير صغار ولا كتير كبار. بدنا نكورن أول شي وبعدين نشتغل فيهم. بس نكورن كلهم منبلش نمد كل وحدة بشكل دائري، وبس تنمد معنا بالشكل المطلوب، ما تكون كتير سميكة ولا كتير رقيقة. فينا نعمل على أطرافها هيدا الشكل، فينا نتركها متل ما هي. نعمل كل الكرات منمدّن ومنعملن بهيدا الشكل حتى تخلص الكمية عنا، ومنرفعها ومنحطها على الصينية اللي بدنا نفوتها على الفرن. شايفين العجينة كيف يعني سهل إننا نشيلها، منا لا مفرفطة بإيدينا ولا فيها أي شي مزعج، وعم نشكلها بسهولة. كتير هيك عجينة إنقاذ بتحسوها، بس يكون عبالكن شي كتير سريع ما ياخد وقت. وهلّا منحط الجبنة، فيكن تستعملوا أي نوع جبنة عندكن ياه. عم بستخدم لكل الوصفة تقريبا 200 جرام يعني وقية من جبنة الموتزاريلا. كل منقوشة ححط عليها هيك شي مختلف حتى يعطونا عدة أشكال. استعملت البندورة الكرزية والذرة، وهون خليط من السمسم المحمص وحبة البركة. منفوتن على فرن حامي درجة حرارة 200 مئوية، النار من الأسفل. تقريبا 20 دقيقة، ممكن أكتر شوي أو أقل شوي حسب حماوة الفرن. وهيك بعد ما خلصت كل الكمية كمان حمرتن شوي من فوق بعد ما أخدوا لون من تحت. وهيك صاروا المناقيش جاهزين عنا. عجينة ما تعذبنا بعجنة ولا تعذبنا بتخميرة، ودغري صارت جاهزة عنا. كتير بنصحكن تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكن فيها. صحتين وهنا.